هلا. يلا بينا يلا بينا. سيمبا. نادي عليه كده. جاك بس الكاميرا. روح قومه روح قومه، ما تخافش منه. فايد ما بيخافش خلاص بقى الكلاب بتاعته. روح بقى قومه، قول له يلا بينا، قول له يلا بينا. يلا بينا يلا بينا يلا بينا يلا بينا. قومه يا فريد شد. قومه شده ما تخافش. سيب ايدك من ورا سيب. هيمشي. قول له سيت داون انت ما يلا. تمسكه. بص قوم وانت روح هناك وامسكه ووقف بيه. انا برضه ماسكه. بس لف بقى كأنك جاي كده. يمسكه كده. وصلوا فين يا باشا؟ قدامهم بتاع ساعة. بس يمسكه وقف بيه بقى. كان بينا مشيته تعب. مش عشان اهتمته بده. شكله عشان ضربه وزعل. مين اللي ضرب؟ ضربه ازاي؟ انا
بقى عن بعد كده جوه. فين عمل جوه؟ خش بقى ولا السلام يا عم عطيه، عامل ايه يا ابوي؟ الحمد لله تمام. مين هيرو؟ خلاص اتعود عليا. لا والله والله ابدا. قاعد تخبط؟ ماني عيد. اوكي. عارف الفرق. عادية يا عم. تكمل. فريد هات الخرطوم اللي ده في الاخو ده. ماني. خرطوم في مش هيركب إيه؟ الكريم مش هيركب برضه؟ يعني لا ده هيركب ده. سيمبا سيمبا جاك جاك ليه؟ جاك ليه؟ يلا بس الكاميرا. بيتحط ازاي الشامبو عليه بقى يعني؟ بس قدامه ما فيهاش حاجه ها؟ لا لا، انت كده كده هتحميه بقى.